السلام عليكم أعزائي الطلبة، طلبة الماستر 2 بارازيتو كي بي اس ام ا. في الحقيقة هاد لاشين فتحتها على جالكم، وهذا الفيديوهات ان شاء الله اللي تكون جاية تاع اليوم فيديوهات تحفيزية. وغدا كما راكم تشوفوا غدا هو أول ديسمبر ان شاء الله بإذن الله، الأربعاء، غدا الأربعاء عندي معكم درس العشية. دونك كانت فكرة الصديقة أنه ندير فيديوهات تحفيزية على المادة هذه باش نساعد الطلبة على تحسين الإلقاء في المستقبل في شهادة الماستر، أو علاش لا في شهادة الدكتوراه. والهدف الأول من هذا الموديول سيميناري أتولي، على بقى ماكم عرفتوني دوكا أنا الأستاذة سندي. سيميناري أتولي هذا موديول يساعدكم أنكم تعرفوا طريقة الإلقاء في السيمينار وفي الأتولي، وكيفاه نحضروا السيمينار والأتولي. علاش نهضر بالعربية؟ لأنه أغلبية الطلبة عندها مشكلة في الفرنسية، وهذه لاشين إن شاء الله اللي حنحلها راح ندير فيها دروس تساعدكم على تحسين اللغة الفرنسية. دونك راح نتبعوا هاد لاشين إن شاء الله بإذن الله، وتحسنوا مستواكم في الفرنسية لمدة هذه الشهور إن شاء الله، وإن شاء الله نحس بالفرق في تحسين المستوى سواء بالإلقاء ولا بالإلقاء ولا اللغة الفرنسية إن شاء الله. دونك هاد لاشين هي ليكم ماهيش ليا، دونك راح تكون ليكم، راح تدعموها نتوما بأسئلتكم، تدعموها بأنكم تشوفوا هاد الفيديوهات وتساعدوني على أني نحسن مستوى هاد الفيديوهات. دونك اليوم الصباح كنت نقري في لونفي جديد في فاكولتي جديدة تاع ليكونومي، في النوفو سيت هذا بالنسبة لي داروه لنا جديد، وليكونومي وي. دونك ما قريناش في لونفي، قرينا في لاصال باسكو العدد تاعنا كان قليل، كان كاين شوفوشمون. دونك جانا أستاذ في وسط الدرس حكالنا بلي قالنا ممكن تكون كاينة بونديمي كات إن شاء الله ما تكونش. دونك رايحين في المستقبل رايحين نتواصلوا عن بعد. دونك في ديك اللحظة بدات جاتني الفكرة أني نبدا ندير قناة ونتواصل مع الطلبة تاعي الأعزاء، وفي نفس الوقت نتواصل معكم عن طريق زوم، بصح تكون عندي قناة يعني تساعدكم في فيديوهات تحفيزية، تساعدكم على تحسين المستوى تاعكم، تساعدكم على إلقاء بدون أخطاء. بون راكم تشوفوا باللي في الدروس الأولى كنت نحضر فيكم فيديوهات تحفيزية، كنت نقول لكم شوفوا لا بريز دو بارول اون بيبليك، هادو قاع الفيديوهات ان شاء الله ننشرها لكم في القناة في صناديق الوصف. دونك او فور ا ميزور. دونك ما تنساوش بلي اني شغل ساعة نحكي معكم بالفرنسية، لانه اللغة تاع الموديل هي فرنسية. دونك رايحين نحكوا على الموديول. اليوم كان الإلقاء جيد بالنسبة لطلبة البارازيتو، وكان الإلقاء جيد أيضا بالنسبة لطلبة الكي بي اس. دونك كان حسيت بزاف بلي الطلبة هادو محتاجيني أكثر في المستقبل، يعني خسارة أني ما نواصلش في قناة ونعطيهم قاع المعلومات اللي يسحقوها في المستقبل. دونك سي بور سا بديت نحط لكم هاد الفيديوهات إن شاء الله ونساعدكم بهم باش في يوميا إن شاء الله، أو لمدة يومين أو 3 أيام على حسب مقدوري. دونك طريقة الإلقاء، الطالب طبعا كي يتحصل على الميموار تاعو، على التام تاعو اللي هو السابجكت أو السوجي أو اللي يخيرو مع الأستاذ تاعو، دونك اللي راح يأطرو الأستاذ المؤطر راح يختار تام يكون في لوبسيون تاعو، كسوا بارازيتو ولا ام ا ولا في او ولا كي بي اس ا ولا. دونك بعد ما يختار التام كيما قلت لكم الصباح راح نديرو اون ليست بيبيوغرافيك او مراجعة للمراجع، يعني تشوفوا قاع المراجع اللي تساعدكم على انكم تبريبارو هذا التام تاعكم والسبجكت تاعكم اللي هو ميموار تاع الماستر. دونك بعد لا ليست بيبيوغرافيك ما تحضروها، ماكمش راح ترفدوا كيما يقول وتكتبوا بالستيلو ديريكتومون
ورايحين ديروا ميموار بيان سور رايحين تبحثوا لمدة معينة، مدة شهر أو شهرين أو 3 شهور، رايحين تشوفوا وفي نفس الوقت راكم ديروا في العمل اللي تخدموه في المخبر. دونك رايحين تخدموا المخبر. دونك لا ليست بيبيوغرافيك، لا ليست بيبيوغرافيك هذه نيميرو 1. دونك لا ليست بيبيوغرافيك. دوزيامون رايحين donc l'expérimentation. Donc c'est très important de faire l'expérimentation. Donc l'expérimentation هو كاين deux phases. كاين le labo ou bien le terrain. كاين des étudiants اللي يروحوا للterrain يديروا un travail de terrain. Donc après la première étape et la deuxième étape, donc عندك هنا راح تقرا، راح تبحث وتقرا على les méthodes d'étude. Donc les méthodes d'étude, donc راحين يكونوا soit les méthodes d'étude au niveau du labo ou bien au niveau du terrain. Donc il y a différents types. Donc le terrain قادر يكون بالنسبة لجماعة البارازيتو. جماعة البارازيتو le terrain هنايا les méthodes d'étude راح يكون مثلا لاباتوار، مثلا الناس اللي تخدم على بروسيلوز على لي مالادي بارازيتير. دونك راح يكون بالنسبة للام ا راح يكون بالنسبة للاو في او ولا دونك ان terrain الام ا c'est les insectes, donc un terrain, par exemple une région. Donc راح يدير l'échantillonnage. Donc هنا on écrit échantillonnage. échantillonnage. راح يكون un échantillonnage. Regardez, donc un échantillonnage. Ensuite, après les méthodes d'étude, donc درت les méthodes d'étude, que ça soit خدمت في اللابو ولا خدمت في التيران. Donc بعد vous allez avoir donc بهذو les deux méthodes vous allez avoir des résultats. Donc les résultats هذو راح تفيريفي les résultats تاعك، تشوفهم اسكو سي دي ريزولتا كونكري اللي صح يعبروا على التيران تاعك ولا على اللابو تاعك لو ترافاي دو ريشيرش. دونك هذا اللابو ولا التيران سي ان ترافاي دو ريشيرش. دونك سي ان ترافاي دو ريشيرش. دونك après les résultats, donc bien sûr قبل هنا تكون بريباري لانتروداكسيون ريزومي، دونك نبريباريهم دو كوتي. دونك après les résultats, donc تبقى لنا la chose la plus importante في l'étape de travail تاعنا اللي هي la discussion. bien sûr هذه l'étape راح دير على 6 شهور ولا 7 شهور. دونك c'est pas un travail تاع un mois. donc un travail تاع un mois راح يولي un travail médiocre. donc là après la discussion, donc اللي هي étape très importante. donc في la discussion راح نتحكوا على les résultats تاعكم و les résultats d'autres personnes, vos propres résultats et les résultats d'autres chercheurs, plus les résultats d'autres chercheurs. Donc, bien sûr, après les résultats, vous allez faire une conclusion. Donc, باش تمر بهاد les étapes. Donc, هذا c'est la pratique. هذه c'est la pratique. بصح حنا l'objectif تاعنا الموديل تاعنا séminaire et atelier l'oral كيف راح ديروا. donc l'oral la pratique اللي هو l'expérimentation تاعك اللي هي هذه اللي كنت نشرح لك فيها la liste bibliographique, expérimentation, les méthodes d'étude, les résultats, la discussion et la conclusion finale. donc حنا نروحوا l'oral. donc l'oral c'est une étape très importante, surtout اللي كان في المستقبل فيها oral. donc وراح توقف قدام جيري وراح تحكي قدام الجيري وراح تشرح السوجي تاعك وراح تمد لي ريزولتا تاعك. اول حاجه علمتها لكم انكم ديروا لا بريز دو بارول اون بوبليك، يعني تقلعوا لو تراك، تقلعوا لو ستريس وتحافظوا على ستابيليتي مورال تاعكم بلي ريزولتا اللي خرجتوها هنايا. دونك عندكم لي ريزولتا، عندكم ان ترافاي. دونك هذا لو ترافاي يساعدكم في لوغال. بيان سور بلا لو ترافاي هذا ماكش راح دير اورال مليح.
دونك لوغال تاعك كلما يكون اللوغال تاعك بلي ريزولتا تاعك بريباري، كلما لوغال تاعك يولي على اوتور. دونك بيان سور لغة مش راح تحفظو صم بدون فهم، راح تكون فاهم 100% لو ترافاي تاعك بيسكو نتا اللي خدمتو ونتا اللي وقفت معاه. داكوغ. دونك اول ايتاب علمتها لي زيتيديون تاعو انهم لي زيتيديون تاعي باردون انهم يوقفوا وقفه صحيحه، وعطيت لهم فيديو سبيسيال ما على بالهم به، دونك نديره لكم في صندوق الوصف في الايام القادمه ان شاء الله. دونك هذاك لوغال، هذيك الطريقه نتاع اللوغال انك تحافظ على لاستابيليتي تاعك، دير متر من اللور وراءك ومتر قدامك، اما على غيار اما تخافوا باش يعود عندك ان اسباس تري امبورطون بور بوجي. دونك فو نالي با بوجي، ما تحركوش بزاف، رايحين برك تحركوا خطوات قليله يعني باش تحافظوا على لاستابيليتي تاعكم. دونك يديكم راح نديروا لهم السيركل كيما علمتكم، توقفوا تخزروا في البيبليك نتاعكم، ما تحركوش راسكم بزاف، الحركه تكون بطيئه، دونك انك تخزري برك. بون اليوم المعلومه اللي قلتها لجماعه الكيبياسه انهم الا ضحك عليكم واحد ما تضحكوش وما ما تحشموش وما تحسوش بالاحباط، خزروه وكملوا لو طرافاي تاعكم. دونك ما تقراوش من ورقه، ما تقراوش من باوربوينت، الباوربوينت يساعدكم فقط. دونك هذه جوست الكور تاع اليوم، جوست باه نوريكم لي زيتاب تري امبورطونت اللي باه تتبعوهم. دونك الايام الجايه راح نحكي لكم على اللغه اون ديتاي، راح نحكي لكم على البراتيك اون ديتاي، راح نقول لكم لي فوت اللي راح نديروهم، دونك الاخطاء اللي راح نديروهم اثناء اللغه والاخطاء اللي راح نديروهم اثناء البراتيك. دونك بيان سور نتمنى تحضروا ان طرافاي اكسيلون، نتمنىكم تشرفوني ونسمع بكم في المستقبل القريب ان شاء الله انكم درتوا ان بون طرافاي. دونك نتمنى الفيديو هذا كبدايه راح يساعدكم، ونتمنى تتواصلوا، ونتمنى تبوزوا لي كيستيون، تحطوا لي كومونتير تاعكم، ديروا لي جيم وتشتركوا لي في القناه الى حبيتوا. دونك باسكو هذه القناه راح تولي قناتكم. شكرا والى اللقاء.